شلونكم؟ شخباركم؟ so اليوم راح نلعب map حيل cute. هو اكو بعضهم cute وبعضهم لا، عبارة عن ابراج وابراج وابراج، ما اعتقد كلهم نفس الطول. اي guys، كلهم نفس الطول. راح العب هذا لو هذا، اكو هنا هم. العب هذا، لا هذا، هذا لا، هذا، اي هذا. والله شكله cute. اختم هذا البرج. اوه قصير، زين. guys، اوصل هذا الشي الفوق اي وارجع لكم على ود ما يصير الفيديو طويل. okay guys، وصلنا لهذا الشي قلت لكم عليه. يلا نكمل، يلا نكمل. هذا اقدر؟ لحظة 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 لحظة، الا اعرف ما اقدر. اعتقد اذا اطفي النت guys، ما يعرف، اذا اطفي النت راح اظل ارتفع لحد ما اشغل النت وراح توقعوا. okay yeah okay، هاي صح، اعتقد اثنيناتهم صح. لا والله اكيد هاي، اي يعني واضحة، دائما الناس هيك يرتبون. ليش ماكو برج ازرق؟ لا والله اكو ذاك، بس بألوان، مو مثل هذا، هذا ابيض ووردي. يمكن صاحبة ال map هاي شكلها بنية، مو شكلها اكيد بنية، واضح من هاي الباركورات الالوان والمدري شنو، واضح انه بنية. وي وي guys، راح اختم ال map، ختم ال map، اقصد انا اختم الباركور هذا. okay wait، okay هسه شنو ناقصنا؟ قصص من قصص رون، قصة من قصص رون ويكمل الفيديو. والله تريدون اذا انشر هيك قصص ترى عادي، بكيفكم، انشر قصص رون او اي شي بكيفكم. okay guys، so ختمنا هذا. هسه شنو يا باركور؟ اريد هذا guys، انا اموت على شي اسمه فيونكات، شفت هنا فيونكة فيلا نفوت. ايه والله اكو ناس هنا. هاي شنو الفيونكات؟ cute، very cute، very very cute. هذا ما يدمج، حبيت. صديقتي دخلت علي، صديقتي ما اعرفها guys، يعني لا تنصدمون. هاي شلون تضيفين الناس ما تعرفيهم وما ادري شنو. guys، انا ضايفة 585 شخص تقريبا، يعني لازم كل ذولي اعرفهم. شلون بسرعة عرفتهم؟ وصل لي يمكن بس سنة، ما ادري سنتين، ما ادري سنة، والله ما ادري من كنت صف رابع. وين؟ ني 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 ني. okay والله cute guys، very cute. كذابين؟ okay لا، عبالي حيكذبون، يعني مو عليها قلب. لولي لا لا لولي لا لا. اي guys، شنو شو هذا؟ ها؟ المهم اذا تريدون يعني قصص رون. ترى عادي كتبولي ومن عيوني اكيد اسوي لكم. حرفيا guys، هذه الايام اشتراكاتي قلوا guys، والله غبت كم يوم، الاشتراكات فجأة قلوا، ليش ما ادري. ليش 700، كانت 796 تقريبا، صرت 789، وهسه 88. ليش؟ شنو السبب؟ يعني نقصت مشترك لان غبت يوم، وطبعا مشتركين غبت كم يوم. يعني ترى ممكن يكون عنده ظروف او اي شي، ليش تلغون الاشتراك مني؟ بس okay، لو ناشرة شي مو زين اقول لكم الغوا المتابعة عادي، بس بانه اني غايبة لا. اذا تبدي المدرسة شو تسوون؟ والله ما ادري، اذا تبدي المدرسة شو تسوون؟ تلغون كل الاشتراك؟ اغيب عنكم اقل بشوية من سنة تكبون الدنيا. والله ليش الاشتراكات كلها تقل؟ نوب اللايكات، شنو؟ صديقتي 100 مرة دخلت علي. اي، نوب اللايكات، like like واحد، لايكين، ثلاثة، خمسة بالزايد. ليش؟ okay، اذا يعني شي ما يعجبكم، شفتوا قناة مبتدئة، على الاقل حطوا like، لا تشتركون. okay، لا تشتركون عادي، بس حطوا like او سووا اي شي، او مثلا فيديو ما عجبكم مو قبل تديرون، يعني بكيفكم، هو شي حرين. يعني شوفوا القناة، عجبتكم عجبتكم، ما عجبتكم لا تشتركون عادي، او حطوا لايكات وبس. guys، هذا الحكي مو اجباري، عادي تحرين كيف. هذا شوكت يخلص؟ والله اي، فبكيفكم، بس انصحكم بهذا الشي، مو بس القناة، كل القنوات. يعني اذا شفتم مبتدئين اشتراكاتهم اقل من فد 100,000 مشترك، حطوا لهم like بس، على الاقل امدحوهم بالتعليقات. زين، لا تحطون like بس هيك. والله و guys، عندي فد يعني متابعة أسطورية، فيديوهات تقريبا كلها هي يعني تدعمني، حطت لي اشتراك من أول ما فاتحة القناة لحد هسه. شقد ما نتعارك انا وياها ما حد يلغي الاشتراكات عن بعض. وهاي قناتها اللي على الشاشة، هاي قناة هاي البنية، انصحكم والله اشتركوا بيها، حتى هي مبتدئة، حتى اشتراكاتها اقل من عندي. والله خطية، دعمتني 100 فيديو، دائما تحط لي لايكات ودائما تحط لي تعليقات. والله يعني very cute، وانصحكم تشتركون بها guys. بس شنو، اذا انتو تريدون كيفكم، لفوا على القناة، شوفوها قناتها زين، يلا تشتركون. يخاف ما تعجبكم او تقولون انه اني قلت لكم على قناة حلوة وكذا. لا والله هي قناتها تجنن، بس انتو الناس اذواق. شوفوا القناة، واذا تريدون تحطون اشتراك حطوا عادي جدا، وهي هم ما تزعل اذا ما حطيت اشتراك، يعني عادي، لانه تدري انه يعني اكو ناس راح تعجبهم هتحطون اشتراكات ولايكات. صح guys، اذا ما عجبتكم هم على كم فيديو عجبكم حطوا like. هسه اني اي شورت يعجبني احط له like قبل، like like، او مرات ما اشوف الفيديو، like واعبر الفيديو. والله يا خطية هم مبتدئين، فلازم ندعمهم او شي. هاي البنية قلت لكم عليها، والله هم مبتدئة حيل، حرفيا فاتحة القناة قبلي يعني. مشتركينها اقل مني، مع العلم ان هي فاتحة القناة قبلي بهواية، يعني هواية اشهر وكذا. هي هي هي. وبس، bye. اذا تريدون جزء ثاني كتبولي بالتعليقات، راح اكمل باقي الابراج. وبس، bye.